بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله واتقوا الله إن الله خبير بما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ما شاء الله ولا
ما شاء الله. ما شاء الله، بارك الله فيك. آمين ثم آمين.
أحسنت ما شاء الله. بارك الله فيك. المهيمن سبحان